دلوقتي هنتكلم على شكل الصناعة دي عامل ازاي، بنقول عليها الايكو سيستم عامل ازاي. هنبتدي بالريجسترانت. الريجسترانت ده اللي هو الشخص او الجهة اللي بتسجل دومين. كلنا ممكن نكون هذا الشخص، بندور على دومين عايزين نستخدمه لينا، عايزين نستخدمه للمؤسسة بتاعتنا، الشركة بتاعتنا، البيزنس بتاعنا، وهكذا. الجهة التانية أو اللاعب الآخر في الإيكو سيستم ده هما اتنين هقولهم مع بعض في الحقيقة، الريجسترارز والريسيلرز. أوكي، اللي هما الاتنين دول هما الشركات اللي بتقدم خدمات تسجيل الدومينز. دول الشركات اللي أنا كريجسترانت أروح وبسجل عندهم دومين. طيب إيه الفرق بينهم؟ الفرق البسيط بينهم إنه الريجسترار ده لازم علشان يشتغل فعلا كريجسترار لازم يبقى واخد حاجة بنقول عليها الأكريديتيشن، يعني يبقى أكريديتد من خلال الآيكان. الآيكان دي اللي هي المؤسسة اللي احنا قلنا ان هي مسؤولة عن إدارة نظام العناوين في العالم. جزء من مسؤوليتها دي ان هي كمان بتعتمد الشركات دي اللي هي الريجسترارز، وبتقول لهم اوكي انتوا ممكن تشتغلوا كريجسترارز. طبعا عملية الاكريديتيشن دي ليها بروسس يمكن هنتكلم عليها باختصار، وكمان جزء منها ان يبقى فيه تعاقد موجود، يعني في عقد هنا زي ما احنا شايفين، في علاقه تعاقديه ما بين الريجسترار وما بين الايكان اللي هي الريجسترار اكريديتيشن اجريمنت او الار اي اي. يعني الريجسترار بيلتزم بشروط معينه موجوده في العقد ده. من ضمن الشروط دي بالمناسبه ان هو يحافظ على حقوقي انا كريجسترانت. تمام، ده من ضمن الشروط اللي الريجسترار لازم ان هو يلتزم بيها. طيب ايه الفرق بقى بينه وبين الريسيلر؟ الريسيلر في الحقيقه ما فيش اي علاقه بينه وبين الايكان. الريسيلر ده راجل قرر ان هو شركه، يعني قرروا ان هم يشتغلوا في الدومين سيرفيسز ويسجلوا دومينز وكذا، لكن الموديل بتاعهم ما يسمح لهمش ان هم ياخدوا اكريديتيشن من الايكان. ممكن يكون حجمهم كبزنس صغير، ممكن يكونوا مش عايزين يدفعوا مصاريف الاكريديتيشن مع الايكان، ففي النهايه هم قرروا ان هم يشتغلوا كريسيلر من خلال علاقه تعاقديه بينهم وبين الريجسترار. ففي ريسيلر اجريمنت موجود ما بين ريجسترار والسيلر، وانا هنا كريجسترانت ممكن ان انا يا اما اسجل مع الريجسترار يا اما اسجل مع الريسيلر زي ما انا عايز. الريسيلرز والريجسترارز بالمناسبه هم شركات اوريدي بيشتغلوا في خدمات زي خدمات الهوستنج او خدمات الويب ديفلوبمنت وغيرها من الكلاود سيرفيسز وغيرها من الخدمات دي. والدومين ريجستريشن بالنسبه لهم او تسجيل الدومينز بالنسبه لهم هي خدمه من ضمن خدمات كتير هم بيقدموها. تمام، احنا لغايه دلوقتي غطينا الجزء الخاص بالريجسترانت والريسيلرز والريجسترارز، ودلوقتي هنتكلم على الريجستري اوبريتورز. الريجستريز دول اللي هم الشركات او الجهات اللي هي عندها الريكوردز الخاصه بالدي ان اس زون بتاعه التوب ليفل دومين. اجان مثال .com عنده الريجستري اوبريتور الخاص بيه، .eg عندهم الريجستري اوبريتور الخاص بيهم. دول اللي هم دي مينتين الريكوردز دي، وهم في الحقيقه اللي عندهم الاوثوريتيف نيم سيرفر الخاص بالتوب ليفل دومين. الريجستريز دول بعضهم كمان بيقدم خدمات تانية، فبيتقال عليهم سيرفيس بروفايدرز، خدمات تانية من نوعيه انهم بيقدموا مثلا السيستمز اللي بيتم عليها التسجيل اللي هي الريجستري سيستمز والباك اند سيستمز والكلام ده كله، هم كمان بيقدموها كنوع من الخدمات بتاعتهم. الريجستريز زيهم زي الريجسترارز بينهم وبين الايكان في علاقه تعاقديه، فبنقول عليها ان هي الريجستري اجريمنت، ولازم ان هم يلتزموا بالبنود برضو والشروط اللي موجوده في العلاقه دي. دلوقتي هنتكلم شويه على الريجسترارز، ويمكن برضو بعضكم بيتساءل طب اللي عايز يبقى ريجسترار ده يعمل ايه؟ خلينا الاول نتكلم انه في انواع مختلفه من الريجسترارز، والانواع دي على فكره بتتحدد مش بناء على انه ايكان بتقول في الانواع دي، لا هي في الحقيقه بتتحدد بناء على البيزنس موديل بتاع كل شركه. في بعض الريجسترارز مثلا ما بيشتغلوش غير مع الكوربريتس، ما بيشتغلوش غير مع اصحاب العلامات التجاريه تريد ماركس وكذا، وبيسجلوا دومينز للناس دول، وده البيزنس الوحيد بتاعهم. لكن هو ما بيتعاملش في بيزنس مع افراد زينا او حاجات من هذا النوع. في نوع تاني لا هم بيتعاملوا مع الريتيل، بيتعامل مع الريتيل بيزنس مع الافراد، بيسجلوا ملايين من الاسماء، والبيزنس بتاعهم قايم على او البيزنس موديل بتاعهم قايم على كده. في نوع يمكن في النص شويه اللي هو الهول سيل ما بيتعاملش مع الريجسترانت مباشره، وانما بيتعامل من خلال ريسيلرز، بيشتغل عن طريق الريسيلرز، هو بيبيع خدماته او الاسماء بتاعته لريسيلرز، والريسيلرز بيبيعهم للمستخدم النهائي اللي هو الريجسترانت. في نوع كمان اللي هم بيقولوا عليهم الدومينرز. دومينرز دول اللي هم عاده بيبقوا برضو انديفيديولز وبعضهم عامل شركات، ودول في الحقيقه بيشتغلوا في الدومينز اللي هي بتبقى شويه ليها سعر عالي نتيجه ان هي كلمات مميزه او حاجات من هذا النوع، فهم الموديل بتاعهم قايم على عمليه اصطياد للاسماء دي، وبعد كده بيبيعوها من خلال مزادات وبيعملوا فلوس فقط من خلال الاسماء دي. لكن هم برضو ما بيشتغلوش مع
الريجسترانت الطبيعي اللي هو عايز يسجل اسم طبيعي ب$10 او غيره، لا هو بيشتغل فقط على الاسماء المميزه دي، ودول بيقولوا عليهم دومينرز. طيب ازاي بقى لو حد عايز ان هو يبقى ريجسترار يعمل ايه؟ ايكان في الحقيقه عامله بروسس موجوده طبعا بالتفصيل على الويب سايت بتاع الايكان، والبروسس دي عباره عن ابلكيشن فورم صاحب الطلب الشركه بتملاها. طبعا مطلوب ان هو يبين ان هو شركه عنده وركينج كابيتال كذا وعنده بزنس كذا، عنده يعني بيقدر ان هو يوبريت از ريجسترار. في تكنيكال ريكويرمنتس كمان مطلوبه ان هو يقدر ان هو توبريت از ريجسترار، لانه خلي بالكم انه جزء مهم جدا من الموضوع ده انه حقوقي انا كريجسترانت كمستخدم نهائي تبقى برضو محفوظه، الدومين بتاعي يبقى سكيور، يبقى كذا. فالريجسترار لازم ان هو يوري الكلام ده في الفورم بتاعته، بيدفع مصاريف الطلب ده اللي هو تو بيكام ريجسترار، وبعد كده لو الطلب اتوافق عليه بيفولو او بيلتزم ببعض الشروط والخطوات، وبعد كده بيبقى في مصاريف سنويه بتدفع للايكان في الحاله دي. الجزء الاخير اللي هنتكلم عليه هنا اللي هو الخاص بالريجسترانت، ازاي ان هو يعني يهتم بان هو يحمي الدومين بتاعه او الدومينز اللي هو مسجلها. ومره ثانيه الحمايه هنا مهمه زي ما قلنا، لانه حمايه الدومين هي في الاخر حمايه للبزنس بتاعي او للمؤسسه اللي الدومين ده بيمثلها. وفي الحقيقه ان ايكان عندها مجموعه كبيره من الماتيريال المبسطه جدا اللي محطوطه للمستخدم العادي، بتقول له انه مثلا لو عايز ينقل الدومين بتاعه من ريجسترار من شركه لشركه ثانيه، من ريجسترار لريجسترار ثاني، ايه الخطوات اللي هو لازم يعملها وايه اللي هو لازم يعمله علشان ما يفقدش الدومين بتاعه. لو هو عايز يحمي الدومين بتاعه ان هو ما يحصلوش عمليه خطف او هاي جاكينج من قبل اي حد، يعمل ايه؟ ايه هي الخدمات اللي موجوده عند الريجسترار اللي هي ممكن من خلالها بيتم تقديم خدمات سيكيورتي اضافيه لحمايه الدومين وغيرها من الحاجات. وهتلاقوا مع الفيديو ده لينكس للدوكيومنتس اللي فيها برضو معلومات عن ازاي الريجسترانت ممكن ان هو يحمي الدومينز بتاعته.